كوكو تو الموند، مسخر عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم كاع بخير. دونك اليوم نروحو نديرو ان غولي يجيب بلا لاموس تاع تشينا تاع لورانج. دونك نوري لكم طريقه تحضير لاموس مع لاجينواز بوغ ان غولي. تجي بزاف خفيفه وسهله. هيا ما نعطلش عليكم بزاف، ما قبل نبداو، ولا حبيتو تنضموا الينا في الفيسبوك ولا في الانستغرام تيك توك، مرحبا بكم في اي وقت. هيا نبداو مع على بركه الله. اولا نبداو بكريمه تشينا. واش نحتاجو كاس الا ربع تاع الجو تاع تشينا، نعصرو تشينا. لا حبيتو ديرو ان فير سي كيف معليش. ابري نضيفو شويه الماء باش نلحقو كاس كاملا. اونتر طون نروحو نديرو 4 مغارف كبار تاع السكر او 5. الا حبيتو يجي حلو ديرو 5، مي سي با لابيل، انايا درت 4 جاني اكزاكت. وشويه زيت تاع تشينا، 2 مغارف كبار تاع نشا. نخلطو لي ميلونج اونصومبل. ابري نروحو نضيفو تشينا. هاد تشينا دونك على بالكم كان كاس الا ربع، ضفت شويه تاع الماء. ابري نزيدو نصف كاس تاع الماء، ميم با 4. ما حبيتش تجي بزاف ثقيله، سينو ان فير سي سوفيزون. حبيت نزيد شويه الماء ونروحو نطيبوها على نار هادئه، نحركو حتى تولي كريمه. بيان سور ولا حبيتو تبدلو تشينا بالقارص تجيكم بالقارص ثاني تجي بنينه. انايا درت تشينا باسكو كانت عندي تشينا اون بليس سي لا بيريود، قلت بوركوا با نروحو نديروها بتشينا. on va changer un peu. Après on va la filmer au contact، نخليوها ترتاح. تقدروا ديروها صباح ولا هكا ساعه ما قبل. نروحو نبريباريو كاع لا كريم لي كريم ديالنا. ابري باش نروحو نديرو الغولي باش نكونوا اليز، نخليوها تبرد. اونتر طون كي بردت كاع رحت درت كاس تاع شونتيي و كاس الا ربع تاع الحليب، نخلطوها افيك ان باطا حتى تولي اون كريم. ابري نحيو الكريمه ديالنا بردت كاملا، نعاودو نخلطوها افيك ان باطور باش تجي راتبه، ونضيفو لا شونتيي بالعقل. هكا نحركو افيك اون ماريز بالعقل. فاصون جات بزاف بنينه هاد لا كريم، تقدروا نتوما تبدلوا بالقارص. ابري نروحوا لغولي لا جينواز ديالنا بوغ ان غولي. عندنا 4 حبات تاع البيض، شويه تاع الملح، 120 غرام سكر. نخلطو ابري نضيفو 100 غرام فرينه ورشه تاع لا ليفور شيميك او نصف ملعقه صغيره. دوكا هنا دونك كي تخلطوا لازم الفرينه هذيك اللي تكون في التحت ما تخليوهاش. خلطوا لازم ما تروحوش طيبوا لاجينواز ديالكم حتى تكونوا سيغ بلي ما كانش الفرينه في التحت. هنا اونتر طون انايا درت الافونس هادو، دهنت البلا ديالي، درت البابي كويسون ودرت من الفوق النشا مايزينا باش ما تلصقناش لاجينواز. ونروحو نفيرسيوها اون فالي طالي تكون اكزاكت. الفور ديالي شعلتو الافونس بساعه، وعلاش؟ باسكو حبيت يكون سخون بيان. ابري كي تروحوا طيبوا ديروه في الوسط 180 درجه ولا 170. انايا داني هكذاك 9 دقائق. نتوما كي تروحوا طيبوا ها فوالا هكا كي ديروا هكا تشوفوا ولا راه طاب. كي ديروا بالموس بليك سي بون في الداخل طاب سي بون، طفيوه شعلوا شويه الفوق. انا داني 9 دقائق، نتوما تقدروا تروحوا حتى 10 مي با بلوس. لازم يطيب برك، ما لازمش يولي كروستيون. فوالا كيفاش جات بزاف هايله. de toute façon c'est un biscuit réussi. نتوما اون سي جامي درتو اون بيتيس خليتوه بزاف طاب. واش ديروا؟ تقدروا تقطعوا اون 3 مورسو، ديروا هكا دي زيتاج. فوالا تقدروا تخليوه هكاك ما تقلبوش، سي با اوبليجي. تخليوه يبرد ابري تروحوا تروليو. de toute façon ما يتلصقش نورمالمون، يجي هاك يقعد هكذاك. سينو ديروا كيما انايا بابي كويسون. داشو انايا نسيت ما درتش في البابي كويسون شويه سكر غلاس باش ما يتلصقليش. دونك هاد العمليه ما نحبهاش بزاف.
فوالا. دوكا ندير لا كريم. نتوما تقدروا ديروا حاجه اخرى ولا حبيتوا تضيفوا كلكو شوز ضيفوا. انا درتها بالتينه. نتوما بخي تقدروا ديروا افيك نيمبورط كيل كريم او بالمعجون. دونك ليسونسيال اللي يهمنا هي لا جينواز. ميم ولا حبيتو ديروها بالشوكولا، ليسونسيال عندكم اون روسيت دو غولي يجي ساهل اقتصادي وريوسي. لازم برك تبعوا لي زيتاب، تروحوا بالعقل. وهنا نديرو شويه سيرو. بون عندي البانسو مي ما لقيتوش بالله غالب، معليش ندير بلا كويا. ماشي اوبليجي ديروا ولا ماشي اوبليجي تروحوا تانبيبيو لا جينوا ديالكم، مي باش تجي زعما شويه مويي. سي بور سا درت لها شويه سيرو، سينو ماشي اوبليجي. نتوما كي تروحوا تروليو كاع الغولي ديالكم تقدروا تخليوه في الثلاجه توريوه، سينو ديكوريوه ديريكت. انايا ديكوريتو ديريكت باش نخلص. درت تزيين بسيط هذه المره، مي لا بروشين فوا ندير لكم حاجه اخرى. دونك درت حاجه سهله. بروشين فوا ندير لكم او شوكولا، ندير لكم اوتر موديل ان شاء الله بلي كومبليكي شويه مي بنان اكثر. هنا قطعت لي كوطي باش يجي شباب. تقدروا ديروا ثاني ديفيرين ولا حبيتوا ديروا بهذا لاموس ديفيرين سي يجيو ثاني بنان. درت سكر غلاس. فوالا. دونك وصفه سهله ان شاء الله تجربوها. نورمالمون مكونات كاينين في الدار. بون بار لا شونتي تقدروا تشريو هكذاك 5000 ولا 10000 سي سوفيزون. التشينا كاينه اون سو مومون. البيض سكر فرينه ماشي حاجه. دونك وصفه تاع اليوم خلاصت. ان شاء الله عجبتكم الطريقه، ان شاء الله تجربوها وتبعثوا لي فوتو في الماسنجر ولا في الفيسبوك. نتلاقاو تري بيانتو بور دوطخ روسيت ان شاء الله.